بحاجات عالم تتاليل تفاتي ينبرنا بركوب سلمات زي أفتان نمنفس سلام بمقداف بتنعاتي يخوم لنا بركوب عالم بحتي حقازي دخومان عبقزي تببا منالو أف عالم قويتا بزي كفان حقازي دخومان عبقزي تببا منالو أف عالم قويتا بزي كفان بسم أبن والدن منفس قدسن حدا أملاخ أمين وغزي أبهير أملاخنا سلد فتركنا نار كرسنا سلد سواحنا ببعينتو قودن سورن ردي سلد هبكنا بزا ليت زي حليخا كسابوان زي سلد بزحخنا نمسقنك لنا وقويتا بزا معالت زي خحزنك خابز خير كل حليخا بتعبي حياونتك محرتك نعخا بزحقوز منتي ناي فقر ودخا مدحنينا يسوس كريستوس رفات نايتا دودخا دنقل مريم صلتن نحلوتنا كلهم ملاختي عمل دنتن سقاز لبسيز العالم وقالكا زمهرنا صلوتنا دقمنا نبخا نقرب لنا أبونا بسماي تنبور سنكا يمسجن انبسخات امسا فقاتك بسماي كم دخوني كم من أم مدري يخون مقبعلتنا لو مهابنا زبدلنا كا قربلنا نحنا ون نزبدلنا يقرا خمن قبل أفتنا يتأتونا كوقفات حننا كمي منقسن حايلن كبرن ذا العالم ماتكاي أمين سلام عخي ومريم تقاز ملأكي زي أبيهير مساخيو مكابان السيس تبارك أخي نايكر تغفر يسوس كأس تبارك أيو ومقدست مريم هدى أملاخ لمن لنا نعانان نهاتهن نحجن بجيزي موتنان أمين مكاب ونجيل ماتيوس معراف عسران شدشتن كاب 14 سقاب 16 شعو أتي يهودا سكرتاوي زتبهلي حدا خابتوم 12 نابليك أنا خاهنات كيدو أنين يسوس حليفق هبوكمس انتهاي تهبونيم بلوم نساتون كا 3 قرشي برور هابوهم كابو حيزو حليفق هبوم شو جزي دل نبرين خبركم أحواتن أحاتن أبزي نايلومي قال أملاخ أستنتنا بقار بزعبا بادو مبصحتهات من صحاك زبل نتي كابز عزي زقربلنا مبصحتهات نتيقنا نتي ناي كريستوس مبصحة بتسفى كنبل ناي عالم كنا نتصوح لنا شعو تي يهودا يبل ناي لمو وانجيل يذكرتاوي زتبهلا حدا خافتوم 12 عبليك خانات كيدو أنين يسوس أحلفه هبكم انتاي تهبوني لي يحتم دليتن ناي زعلم زي نقرات بفنك زي أبير أملاخنا نخنتقلم نخنكحد مخنياتاتن فتناتاتن يخوننا أبزي نايلومي قال أملاح زنبوبنا يخفر وانجيل ازيت الماتنا يهودا أبدليتن هررتان جنزب زتمسرت منبارو نتصوريوم بعبيو أبويتانا
قالي كفال درجة أمنت نيرو خخون يخيليهم تزهلوهن ود مزمور أي مخنا نيروم يهوداغن ولا أون بمطنو أمنت انتنبروم بتغنزب زنبرو أب غنزب زنبرو دليتن هررتانغنا نتي نيرو خخون يخيليو النبلو أمنت دليت ناي غنزب كتسألموتو ترخبين غنزب أب هيوتنا سكاف كندي ناي زحالم زنقارات مسكزي أبير زلنا ركب نخي عبن نخي عمقن كابكزي أبير كنرحق عبتر اللوم إزي أبزنا إلو مقال وانجلون مسكر كنرق نخيل حتى خابتي مبقار كاب يهوداخ نمهارو نخيل مسرتاو تمهرتي دليت غنزب نتي انقبرو والسانيتات حيال درخيت مخانيم سلزي يوم بزحات كابتوم عبيت قدسان من قد قدسنا بقدام النت كاب كله سرعات البوز غني خاف فقر نقرات كنت سري خمزلنا يمهرنا بقاتاتوم كين قزا يمحدنا بتوسخون حدا خابتي بزحات اب كريستياناوي هيوتنا بزوح نق على سلو التي مس جنزب مس نقرات زلنا متأتسار سلزخونين اب كله معالتاوي هيوتنا كابز متأتسار زيخ نتصح اقداسيو لكيعو اب عالم سكاب زلنا اب عالم سكاب اب عالم نبر فطرات سكاب زخونا نواتاوي نبرت مونان مدلاي حما حتيات ايكونن سكاب ازي هابت زي إذ نقرات زنوات زي سقاب فقاد أملاخ مفتصام النوعلو سقاب أبا قلقلوت أملاخنا نحواتن النوعلو حاتيات كخون أيكالنيون بزوح مالت كاب عقن زحلفة مدلاين هارر مبالنقنا نتدليت أماب هيوتنا خين للي كين فتص يخوننا بزمخنيات زي أملاخ بنتصور كنرئن رو تراي كنبرن لنا عمي وطرو كدكم يركب نجزي أبير كمن رسع يقبرنا نجزي أبير أملاكا بملو لبخان حيلخان خبر أفكر ذبل تأزاز أبيوتنا بوتا عيركبن نتي بسنبت معالتي قداس يسمع أما عدو تساتف زبل تأزاز شلل كمن نبل يقبرنا كموت إيتوخ زي أبيهر أبيوتنا قداماي زي كوني كال أيبو تحيزو يركب يهودا نقويتانا تقديمو مستحزو إيسوس مستأسري يهودا بتزقبرو آزيوهم تتحسي ماتيوس يزنتوالنا شعوتي زتحزو يهودان إيسوس تفريدو ومسرعية تتعيسو نصح سب نموت حليفة بمهابي بدلي النابلي نتي 3 قرشي برور نابلي كخاناتن شماقلتات هزبن ملسوم الساتون قنا نحنا أمون تاي قديسنا بعلخا تفلت بلوم السخاء نتي ناب وانا تاتو كمالسو ترخبين يهودا نجنزب زنبورو دليت ناقات تحساسبو كلولوم أبكيد مكزي أبير كحدات حاتيات فتسامي سعبين تمريجو خارعايم يتسعبين دما عزيو أحزنو حاتيات ممرات ببادو مبصعا خمزو وداء تماهرين مخنياتو نهيز عالم زي كعقبنا التي مذهبنا مبصعا فتسام أيركبنيون 3 قرات برور واقع نفسو خمزي بكح تردئين برقز جن شعو وون انتخونا يهودا تنستحو أكرك بيخيل نيروم
እቲ ዝኸፍአ ሓጢኣቱ ኸዓ ነቲ ዝፈጸሞ ቀዳማይ ሓጢኣት ዘይኮነስ እቲ ካልኣይ ሓጢኣት ኣብ ምሕረት ኣምላኽ ተኣሚኑ ተነሲሑ ምሕረት ኣምላኽ ከይረክብ እግዚኣብሔር ይቕረ ከይብለሉ ነዚ ናይ ንስሓ ናይ ጣዕሳ ናይ ምሕረት ካብ እግዚኣብሔር ክሓትት ኣይትረኽበን። ስለዚ ህይወቱ ኣብ ናይ መወዳእታ ተስፋ ምቑራጽ ኣብቅዐ። እምበኣር ዝኸበርኩም ኣሕዋትን ሓትን ሎሚ ብዛዕባ እዚ ህይወት ይሁዳ ነስተንትን። ኣብዚ ቅዱስ ሰሙን ከም ምንጪ ኣስተንትኖና ነፍሰ ምርመራ ንጥቀመሉ። ኣብ ህይወትና ካብ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ንላዕሊ እንብህጎ እንታይ እዩ? ኣብ ህይወትና ካብ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ንላዕሊ ቀዳምነት እንህቦ እንታይ እዩ? ኣየኖት ፈተናታት እዮም ንኣተሓሳስባና ኣጸልሚቶም ናብ ሕማቕ ምርጫታት ናብ ጥራሕና ምትራፍ ዝመርሑና? ኣብዛ መዓልቲ እዚኣ በዚ ቓል እዚ ተሰኒና እምበኣር ኣብ ውሽጥና ዘሎ ስርዓት ኣልቦ ዝኾነ ድሌት ነገራት ክነጥፍኦ ንፅሓር እሞ ኣብ ክንድኡ ፍቓድ ኣምላኽ ብጥበብ መሪፅና ንኽኣል ንኢየሱስ ቅዱስ ፍቓዱን እቲ ሓደ ንዕኡ ትኹረት ህይወትና ንኸይንገብር ዝዓግተና ኩሉ ናይ ዝዓለም እዚ ነገራት ነቲ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ከይንፍጽም ንኽሽፍነና ኣይነፍቅደሉ። ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ቀሪብና እምበኣር ኦ ኢየሱስ ጐይታ ንስኻ ጥራይ ትኹረት ህይወትና ክትከውን ክትሕግዘና ንልምነካ ኣለና ንበሎ። ኣብቲ ናይ ባዶ ተስፋ ዝመርሕ ፈተናታት ከይንወድቕን ነቲ ኻባኻ ዝመጽእ ሓቀኛ ፈጻምን መብጻዕታት ምእንቲ ብፍቕሪ ተቐቢልና ክንሓቁፍ ሓግዘና ንበሎ። ስብሃት ንኣብን ንወልድን ንመንፈስ ቅዱስን ይኹን ጥንቲ ከም ዝነበረ ሕጂ ኸዓ ንወትሩ ንዘለዓለም ዓለም ኣሜን። ንኸነምልኾ ዝፈጠረና እግዚኣብሔር ምስጋና ይኹን። ኣዴናን መድሓኒትናን ንዝኾነ ድንግል ማርያም ወላዲት ኣምላኽ ምስጋና ይኹን። ዕፀ ድሕነትናን ሓይልናን ፀግዕናን ንዝኾነ መስቀል ክርስቶስ ምስጋና ይኹን። እግዚአብሔር ኣምላኽና ናይ ንግሆ ጸሎትና ከም ሕያው መስዋዕቲ ተቐበለልና። ኣብ ኩሉ ጉዕዘናን ስራሕናን ኣሰኒየና። ሰናይ ዝኾነ ተግባራት ጥራይና ፈጸምና ከም እንውዕል ግበረልና። ዝተባረኸን ዝተቐደሰን መዓልቲ ግበረልና። ኣማልድነት ኩሎም ቅዱሳን እኖና ቅድስት ድንግል ማርያም ኣይፈለየና። እግዚአብሔር ስለ ኩሉ ነገር ዝተመስገነ ይኹን። أملاخنا عنا عقوب حايلني أملاخنا عنا هوت تسفاني أملاخنا عنا سلام حاقسني أملاخنا عنا عبي برختي أملاخنا من الله زودادرو أملاخنا من الله زمساسلو